نكذب عليك فهادشي. حلب بالله. إيوا. لا لا، انت خصك تاخذ، ملي خديتي الفيزا ديال الدنمارك خذ لك فيزا ديال اسبانيا، ضرب عندنا دويره. راه طالعين، غنطلع مورا كورونا، اكثر غنطلع في هذا الشهر هذا ولا هادشي اللي فات، الساعة كورونا حبساتنا. أوه، لا، ان شاء الله ملي تفوت هاد كورونا طلع. اجي نقول لك واش وهاد المرة اللي مشيتي معاها دوزتي معاها expérience زوينة احسن من البنت قدك قدها، ياك؟ باش نعست معاها مرة واحده، نعست معاها مرة واحده. والصراحة ارتحيت معاها، فهمتي، ما نكذبش عليك. ومن موراها نعست بزاف، ولكن ما عمرني لقيت اللي ارتاح معاها، فهمتيني؟ بحال هادشي اللي طالع دابا، هاد génération اللي طالعه دابا، كتلقاها كتهضر معاك في شي حوايج اللي ما كاينينش، ولكن في la façon فاش كطيحوا في الفراش كتلقى الموتور ناقص، فهمتيني؟ كتلقى البنت يعني ماشي كيما سبحان حوايه. الله. كتهضر، فهمتي؟ هذه واحد الحاجة لاحظتها بزاف في البنات. صافي، OK اسامه، لاحظتها بزاف، كتلقاها كتهضر بزاف وفي الكامه مسكينه ما كتعرفش. ها انت فهمتيني. لا، دابا le problème c'est que ها انت كتقول لك انا راني واعره، انا ندير، انا نشوف، او انا كتشهيك وانت مسكين. ها انت كتدخل في فهمتي. البروفيل. voilà، الله يعطيك كتزيدي الصحة. طوال. ولكن منين كنطيح معاها في الفراش ما كتجيبو كتقول صافي، كتبدا تعوج مسكينه باغا تنعس. واش فهمتي ال plan كيفاش داير؟ يعني comme quoi راه الهضرة كثيرة ما كدير والو، واش فهمتيني؟ ايوا، ملي كتجيبو كتنعس تقول لها هبطي شدي في الميكروفون وغني، لا واه زدي لا واه، ما كتعرفش. ايوا، اش غادي ديري مع هذا الشعب هذا دابا؟ دابا بنادم ما كاين كل واحد عاوتاني نقول لك واحد ال plan، كاين اللي كيكون كيعجبو داكشي رومانسي، كاين اللي كيعجبو بالجهد، كل يعني ملي ما كيتفاهموش بجوج في دقه وحده ما كيجيش داكشي زويون، فهمتي؟ هذاك الطلاق كيكثر. شوف، حتى في الاسلام، حنا نهضروا حتى في الاسلام، راه قال لك الخطوبة علاش شرعها الله؟ قال لك منين ديروا خطوبه تفاهم انت ومرتك، راه ماشي تفاهموا واش غتصبغوا البيت، تفاهموا في هذاك الشيء اللي بينك وبينها. راه انت من بعد راه ما غتحويش امها ولا باها، راه غتحويها هي، يعني تشوف تبغي، فهمتي؟ فهمتك الزين، مشكلة هذه. يعني انا بالنسبة لي ما عنديش المشكل، شوف، انا بالنسبة لي ما عنديش مشكل مع مرتي. انا مرتي واخا تكون كتصلي واخا ما تكونش تصلي راه نتفاهم معاها في كل شيء، يعني كاع داكشي اللي سيكسي. ما كاينش المشكل، انا نتقلب معاها في الفراش كيف ما بغات، ما عنديش المشكل، فهمتي؟ اجي نقول لك الزين، وكيعجبك تلحسوا للمراة؟ فايت ليا جربتها مرة واحده، الله يعطيك العذاب. وكيف جاك؟ زوين؟ زوين. ناضي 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 كناضي. ناضي كناضي. والله الا عرفتي حمرتي ليا وجهي، كنت تشوفي وجهي كي ولا دابا. اويلي ما في وانت فايت لهم رطعوه ليك؟ اييه. اوه، شحال من مرة عليها عندك طويل المسخوط. شوف، انا نقول لك، نقول صراحة، راحتي ما عمرت وحده الا مؤخرا تصاحبت مع واحد البنت كنهضر معاها غير التليفون، بحال تقولي شدات الكودات كاملين وحطاتهم ليا، خلقت هذيك الفتاة ليا. وبلاتي تتجربها في كما عاد تدخل عندي في ال privé ورد عليا، ما تقولش خلقت ليا دابا. ما حدنا باقي ما جربناش. انا علاش نقول لك الصغيرة ما كانوش يعجبوني الصغيرات؟ حيت الصغيرة فيها الهضرة بزاف و même temps ماشي كلشي، يعني ما غنعمموش اغلبية، و même temps ما كتكونش كتعرف دوك الاصول ديال النقا، واش فهمتي ال plan؟ Oui. يعني بحال دابا البنت كتلقاها، انا بنعيف، فهمتيني، كتلقاها دايرة الصباغه في ايام. ويلي، ولاو كيديروا الصباغه في صبابنهم؟ الو. في الضفار حتى كتقشر، فهمتي، كتولي معيفه. خلعتيني، صحابي كدير ال décapage في الزغب اللي عندها لتحت. لا لا، الله يهديك، يعني فهمتيني، يعني وحده كبيره، وحده كبيرة صاري كتنقى، فهمتي، واخا كتخرج النهار كامل كدوش في العشيه، كتغسل ضفارها، voilà، واش فهمتي؟ يعني انا بالنسبة لي ما كتعجبنيش البنت زوينة بزاف اكثر ما كتعجبني تكون نقية ومهليه في راسها وعارفه اش كدير، فهمتي؟ وشوف ديك البنت كتلقايها صابغه الضفر ومطولاهم، وما بين ضفر ضفر حاشاك عندها تما الاخرى، تخايل معايا. voilà، دابا هادشي اللي بغيتك تفهميني، يعني بنادم الكبيرة لا، الكبيرة كتلقاها نقي، كتحيد بعدا الكبيرة غير سليبها كتطلع معاك ريحه زوينه، واش فهمتي؟ كتحس براسك ويا وحده كبيرة كدير نيف، فهمتي؟ كتاكل ليها سليب ديال الخاط. الله يرضي ابا، فهمتي، وحده كبيرة كتحيد لها slip كتشم ريحه زوينه، فهمتي، ريحه نقيه، واش فهمتي l'affaire؟ oui. وحده صغيرة كتحيد لها داكشي تقدر كاع تلقى داك الخنز تما ولا شي لعبه، تكره راسك اصاحبي، كيفاش بغيتي تكمل؟ طحنا عليك. غتلقى الصديد، غتلقى الصديد وغتلقى العنكبوت بلا ما نقول لك. فهمتي؟ يعني الراحة تجي مع بنادم. انت عالم. ونجيك، وشوف، نقول لك واحد ال plan علاش تعجبني بنت كبيره، ماشي كبيره، يعني وحده راسها عامر، ملي كتجي كتعشقك كتصيفط لك message كتقول لك فلان، ها اللي كاين، ها اللي كاين، ها اللي كاين، بغيتي مرحبا، ما بغيتيش الله يسهل. وحده صغيرة كتصيفط لك فلوس التاكسي، كتصيفط لك فلوس. لا، ماشي la question، ماشي، لا ما فهمتي، ماشي question ديال الفلوس، يعني كتجيك نيشان. قصد العوينة تشرب، واش فهمتيني؟ صغيره، لا، صغيرة صغيره، تزملك كاع في التليفون ياك، وتقول لك نديرو كلشي، منين تزكي معاها تقول لك اه حكا خالتي جات عندنا وبا ما طق، راه ما عندها حتى باش تقصي. اه وحقا حقا راني باقا بنت وغير ضربوا لي ما بين الفخاد، ومني كيفلت كيدخل لداخل كتلقاه كاع راجع لا للدخول. وعرفتي شحال من مرة طرات لي هادي؟ اشو نقول لك وحده، شوف اصلا تخراي غير بالضحك. قول لي طرات ليك؟ اه شوف، وحده كنت مصاحب معها شي 7 شهور وحنا تنلعبوا غير اللور، حنا تنلعبوا غير الكرتونه. كتلعبوا غير الكرتونه من اللور، اه. تنضربوا غير اللور. ما علينا، واحد النهار صافي وانا نقول لها قلبي اختي ديك الايه نشوفوا شنو كاين اللي قدام. طلعنا فكرنا ما نكذبوش، فهمتي؟ تضربوا تبقى تخرج خرا، اللهم قلبوا راه نشوفوا الجهة الاخرى. هذيك شهور، كنقول لك 7 شهور وانا مصاحب معاها 7 شهور، عاد رشقات لينا نتقلبوا. منين درت صيفطو، تنقول لك بحال مشيت تسخر القايد ولا شي لعبه، مشى 120، تقول واش حبساتو شي حاجه. وكتقلب عليه ما لقيتيش، مسكين توضر في الدروبه، الدروبه ديال المدينة القديمة في كازا. بحال حفر شي بير وخبرتيه فيها صاحبي، نقول لك. بزاف حوايج بزاف. شو هذه طرات لي غير مؤخرا هنا في الشمال. واحد الدريه جات عند واحد العائلة ديالنا وداك الشيء، هي جبليه، فهمتي؟ وجبليه زعما، تلاقيت معاهم السنه، ما انا كي شفتها واحد الوقفة وقفتها في شكل وهي فهمتي، هي شافتني بان لها الشعر طويل، فهمتي، حجبان نقيقيين، بنادم لابس مزيان، قالت هذا هو. زوين. فهمتيني؟ انا وقفت حدايا وانا نقول لصاحبتها، قلت لها هذه صاحبتك؟ قالت لي اه. قلت لها كتصلي؟ قالت لي اه. قلت لها هذه متقوبه؟ قالت لي قسما بالله ما متقوبه ولا. لا واخا زيدي، ما كاينش المشكل. لا، قالت لي لا حنا ما هذاك الشيء. قلت لها واخا. ضربنا واحد الشهر وانا نقول لها ديك خيتي، قلت لها واش تجي عندي للدار؟ قالت لي اه. قلت لها واه اللي كاين، وكنهضر معاها في التليفون، قلت لها وقلنا بعدا داك الشيء واش مسرح ولا لا؟ قالت لي ما تخممش. وصاحبتها حدايا، قلت لها واش شتي بنت فهمتي داكشي وال plan. دابا ال plan منين بنادم دار معاها، واحد الدري عشيري دار معاها اتساع، ماشي خشي يدك. ويلي، خشي يدك كامل. وبنادم تنقول لك خشى ديالو، تيقول لي بحال ما تنخشي والو، قال لي ما تنحس بحتى شي حاجه، يعني comme quoi راه هذيك خيتي راه طافيه. ايا ويا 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 ويا، والله يستر وصافي، الله. دابا نقول علاش تعجبيني انت بعدا، تعطي شي نصائح نقيين، فهمتي؟ دابا الدراري اغلبية ما تيعرفش يحوي، ما تيعرف يتقب، ما تيعرف يدير حتى شي حاجه، تيجي تيخلط، تيخمج الخرا وتيخليها هكا، فهمتي؟ من بعد تلقى راسها مشرقة هي من الحويه الاولى، طبونها تخشي فيها يديك، فهمتي؟ وناري، عندك الحق يا مسخوط. المهم وانا عندي ثقافة جنسيه، يعني عندي، ماشي قريت عليها وفهمتي اللعيبات، ما عنديش مشكل. تماما، الثقافة الجنسية واحد الحاجة اللي هي c'est normal. بنادم اللي ما كيتقبلش وكيبقاو يدخلوا راه مخير فيهم، هنا ما كيعرفش كيفاش يحوي، ما تيعرفش كيفاش يدخلوا، كيفاش يخرجوا، وحنا هنا تنوعيوهم وتيردونا حنا ما تنسواوش، خليهم. وراه هذا هو المشكل. علاش ما لاحظتيش شي جوج une fois تيتلاقاو؟ انا راه عندي بزاف من راه دابا لك كاع الدراري، انا كاع القوالب ديال الدراري دوزتهم، انا داكشي ديال هكا كتزين، الله يرضي عليك. دوزت، نقدر نعطيك اي حاجه، كيفاش الدري تيحوي من الاول متصاحب معاه حتى كيحويها، نعطيك نيشان زعما دوك الخطوات ساهلين. والمشكلة في هادشي كل البنات كيتيقوا، يعني simple، راه كتيق البنت واخا يحويوها حتى سبعة ثمانية ويقولبوها كتعاود تيق. كتعاود تيق، ما كاين ما مطورينش، الله ينعس الشيطان. شوفي شوف، حنا ماشي بحال بحال، هذاك ماشي راجل وهادي بنادم مبرهاش. لا، الرجولة ماشي هي هادي. اجي نقول لك، نوريك اللعب كيفاش داير. تلقى هذاك اللي تيقول لك حنا ماشي كاملين بحال بحال، هذاك هو ولد قحبه اللي يخرجك ناسك. si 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 si، المهم الله يهديك. معايا في هادي كاع؟ الزين ديالي. معايا في هادي كاع؟ دابا كاع داك اللي تيقول لك لا ماشي بحال بحال ولا انا في شكل، عرفي هذاك راه هو اللي غادي يخرجها مني. عرفتي هذاك ولا غادي يخرج لك المصارن من الفم. المهم الزين ديالي، غادي نطلع معايا ناس اخرين قبل ما يتسد ليا ال live، لان راك عارف ال live ملي كتعمل فيه الساعات يتسد. شكرا بزاف. صافي. دخل عندي في صافي. ال privé حيت بغيت ندوي معاك باش تطلع معايا مرة اخرى في live اخر، تهضرنا على مواضيع باش يستافدوا منها الناس. تبارك الله عقلك عامر. لك مشكل، هانيه على راسي وعيني. شكرا بزاف على التواضع ديالك، وهذا الشيء ما كيدلش على انك ما مربيش ولا شي حاجه، بالعكس كاينه الناس قارية على ثقافة الجنس وكتنصح يا صح. ضروري، بنادم الا ما عرفش راه غيلقى راسو في مشاكل كبيرة وكبيره. علاه الا مشيتي جربتي وما كتعرفش تقدر غتلقى راس غتلقاها حامله، تقدر دير ولد اللي ما مستعد له، تقدر بزاف ديال الحوايج اللي انت ما قادش بهم، فهمتي؟ داكشي اللي كاين الزين. ان شاء الله دخل عندي في privé نهضروا باش بحال ولا غدا نديروا شي موضوع نطلعوا نهضروا ننصحوا شوية الناس. صافي. تهلا لي عرفتي في راسك الزين وشكرا انا نكتب بزاف. لك عبد الله ديال مراكش، صافي، نكتب لك عبد الله ديال مراكش وشي لعبات وتدخل عندي. واخا. صافي. شوف، وإلا ما دخلتيش عندي دخل عند فانساريكول، فانساريكول هذاك ضروري غادي يجاوبك. دخل في ال página د انستغرام. مع السلامه، تصبح على خير. استفدنا منه بزاف من هذا الولد، غنشوف.